مرحبا بكم معايا فيديو جديد من قناه شيوات نسيمه. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بسطيله بطريقه واحده اخرى. الا عندكم عراضه او مناسبه ما عليكم غير بها، هي كتجي لذيذه بزاف. بلا ما نطول عليكم نخليكم تشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. المقادير انا عندي هنايا نص كيلو ديال الكروفيت، عندي هنايا كيلو ديال المرمى مع نص كيلو ديال الفرخ، نفس المقادير اللي كنت درت في البسطيله الاخرى. عندي هنايا 300 غرام ديال الكالامار، عندي زلافه ديال المعدنوس بوحدو هنايا، عندي زلافه ديال الشامبينيون، هنا شامبينيون معلب اللي قطعته على هذا الشكل هذا، شامبينيون نوار او لي زالغ. عندي هنايا واحد الدامه ديال الحوت، عندي هنايا العطريه ديال الحوت، عندي الزيت العود والزبده باش غادي نشحر الحوت، عندي هنايا العظومه ديال المرمى، وعندي هنايا راس ديال المرمى اللي قلت لمول الحوت نقيه لي مزيان وغسلته، عندي هنايا عصير ديال حامضه صغيره، فلفله حمراء اللي قطعتها رقيقه على هذا الشكل هذا، خديت غير نص ديال الفلفله حمراء وقطعته رقيق مزيان، طرف ديال الحامض مسير اللي قطعته حتى هو رقيق بزاف، عندي قشور ديال الحامضه محكوكين، عندي 3 ضريسات ديال الثومه محكوكين، عندي معلقه كبيره ديال الهريسه، انا هذه عندي حاره بزاف، عندي معلقه ديال مركز الطماطم ومطيشه د الحك، عندي هنايا شويه ديال الزعتر، عندي الشعريه ديال الرز، عندي هنايا بصله متوسطه اللي قطعتها رقيقه بزاف اللي دوزتها في الطحانه ديال البصله. بالنسبه للعطريه غادي ناخذ شويه ديال الملحه، شويه ديال التحميره، شويه ديال الكمون وشويه ديال الابزار، وعندي هنايا نص حامضه وحده اخرى. على بركه الله ندوزو للطريقه ديال التحضير. اول حاجه غادي ناخذ هذا الحوت هذا، غادي نعصر عليه الحامض بحال هكذا، غادي ندير عليه واحد شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، ندير واحد قطره ديال زيت العود بحال هكذا، وشويه ديال الزعتر، غادي نزيد عليه حتى شويه ديال الثومه غبره، غادي ندخلو الفران من الفوق ومن التحت غيتصهد واحد شويه ونخرجو. هنايا خديت طنجره درت فيها الماء، غادي ندير فيها هذا الراس ديال الحوت بسم الله، وندير فيها هاد العظومه حتى هما بحال هكذا، زدت عليه هاد المعلقه د البصله بحال هكذا، غادي نعصر فيه الحامض، غادي ندير فيه شويه د الملحه، شويه ديال الابزار، وغادي نخليه هنايا يغلي مزيان حتى يطلق لي هذا الراس هذا داك اللذه ديال الحوت. هذا الرغوه هذه اللي كتطلع هنايا من الفوق كنحيدوها ما كنخليوهاش، غادي ناخذ واحد الصفايه اللي تكون رقيقه مزيان وغادي نصفى فيها هذه المريقه هذه، وانا عاود نتلاقى معكم. هنايا غادي ناخذ واحد شويه من هذا الماء ديال الحوت وغادي نديرو على هاد الشامبينيون بحال هكذا، غادي نخليه في هذا الماء طايب بحال هكا يتنفخ لي. ندير الشعريه بسم الله، غادي ندير غير 3، الباكيه هذه كتجي فيها 4، انا غادي ندير غير 3 صافي بحال هكذا. انا غادي نطفي عليها هذا الماء هذا وغادي نخليها حتى تنفخ بوحديتها، ونمشيو نصوبوا شرموله. هنايا غادي ناخذ مقله، غادي ندير فيها طرف ديال الزبده، غادي ندير فيها شويه زيت العود، البوطه دايما مجهده، غادي ندير فيها البصله وفلفله، غادي نشحرهم مزيان، غادي نزيد معاهم الثومه، بعد ملي تشحرتي البصله والفلفله بحال اللي كتشوفوا غادي نزيد عليها هنايا واحد شويه من المريقه ديال الحوت اللي طيبت قبيله، هكذا
غادي ندير فيه داك الهريسه او الحار، غادي ندير فيه هاد القشور الحامض وهاد الضمه ديال الحوت، غادي نزيد هاد المعلقه د مطاشه د الحك والمعدنوس، غادي نخلط هادشي هنايا كامل. غادي نزيد عليهم هاد الليمون مصير، هاد الحامض حتى هو اللي عصرته، غادي نزيد معلقه كبيره من العطريه ديال الحوت، غادي نحرك هاد العناصر هادي مزيان، ما غاديش نديرو الملح كاع، غادي نزيد هنايا شويه ديال الابزار، شويه ديال التحميره، معلقه صغيره ديال التحميره، غادي ندير غير واحد شويه ديال الكمون غير نتمه، غادي نزيد عليه هنايا واحد المعلقه ديال صوص الصوجا، غادي نخلط هاد المكونات هادي كامله. هادي هي شاموله ديال الحوت اللي غادي نديرها انايا في البسطيله، غادي تذوقوها بطبيعه الحال، الا كانت ناقصاها شي حاجه غادي تزيدوها. صراحه المذاق ديالها غزال بزاف بزاف، المذاق ديالها رائع. انا غادي نحيدها فوق البوطه، هانتوما شفتوا حتى كنشفوها من الماء، انا غادي نحيدها فوق البوطه ونرجع هنايا في نفس المقله اللي صوبت فيها الشرموله. غادي ندير قطره زيت العود، غادي نزيد طريوه الزبده. هانتوما شوفوا معايا هنايا داك الفطر الاسود كيفاش تنفخ ليا بزاف، شتي شحال درت في الاول، شتي خفيف ولا. المهم انا غادي ناخذو وغادي نقطعو بالكراده باش غادي نديرو يتشحر. ندير لهم هاد الكالامار، ونخلي عليه البوطون جبده، غادي ندير عليه واحد شويه ديال الشموله. الكالامار ما كنطيبوش بزاف باش ما كيوليش يقصح لنا، لا واحد 3 دقائق على بوطون جبده باش كيدغيا كينشف. هانتوما شفتوا هنايا كيفاش نشف من الماء، يعني بقات غير ديك الزويته بوحديتها. انا غادي نحيدهم فوق البوطون المعلب، شحرته مزيان، زدت عليه الشامبينيون الكحل وشحرتهم بواحد المعلقه ديال الشاموله حتى ما كيبقاش فيه الماء كاع بحال اللي كتشوفوا. صافي كنحيدهم فوق البوطون على بوطون جدا عاوتاني. غادي ندير شويه زيت العود وطريقه ديال الزبده، غادي ندير هاد الكروفيت، كندير عليه حتى هو معلقه ديال الشرموله باش كنشحروها فيه. صافي انا غادي نحيد الكروفيت ديالي فوق البوطه. هانتوما شفتوا كيفاش مبقاش غادي نشحر الشعريه، غادي ندير طرد الزبده وغادي ندير الزيت، غادي ندير فيها الشعريه بعد ما قطعتها، غادي ندير عليها واحد 2 معالق كبار ديال الشرموله، غادي نشحرها فيها واحد شويه. صافي بحال هكذا. من بعد ما شحرتها مزيان هانتوما شفتوا انا غادي نحيدها ونتلاقى معكم باش نكملوا. هانتوما انا خليت هنايا الشعريه تبرد واحد شويه، نخلطها مع الشامبينيون ونخلطها مع الكروفيت. الكالامار ديالي اللي صوتيتها هو هنايا، خليت الملحه. انا غادي ندوق هادشي هذا، الا كان خاصو شويه غادي نزيدو. هنايا خليت واحد شويه د الربيع اللي غادي نزيدو عليها في التالي. بالنسبه للحوت اللي خرجت من الفران خليته حتى برد. هنايا انا غادي نقي هذا الحوت هذا وغادي نديرو هنايا في الطبسيل. غادي نهز هاد الطريفات ديال الحوت، يعني بحال اللي سبق لي قلت لكم. انا غادي نحيد لها هاد الجليده، بالنسبه للمرنه ضروري كتحيدوا لها هاد الجلده ديالها. هانتوما بالنسبه لهاد الحوت هذا اللي نقيت، انا غادي نديرو هنايا في واحد الطبسيل كبر، غادي ندير عليه هنايا واحد المعلقه كبيره ديال شرموله، غادي ندوزها فيه حتى هو بحال هكذا. هانتوما على هاد الشكل هذا غادي نحطو هنايا على جنب. هنايا غادي ناخذ هاد الشعريه
غادي نخلطها مزيان مع هاد الكروفيت وهاد الشامبينيون. هي باقا سخونه. هنا غادي نزيدو لها حتى هاد شويه ديال الربيع اللي خليت هنايا، وغادي نزيد حتى هاد الشرموله اللي بقات لي. غادي تذوقوها. الا لقيتوها ناقصها شويه ديال الملحه زيدوها. انا بالنسبه ليا هادشي اللي كندير ما كنزيدش كاع الملحه، كتجيني هي هذيك في المذاق. لقيتوها ناقصه شويه د الحار كتزيدوها. انا بالنسبه ليا هادشي اللي درت راه هو هذاك اللي كيجيبها قياس. هانتوما بالنسبه هنايا الزبده انا ذوبتها، حيدت منها كاع داك الماء اللي فيها باش كتجيب ليا الورقه مقرمله مزيان. انا هنايا صاوب داك الورقه ديالي حليتها كلها. عندي هنايا نص كيلو ديال الورقه. انا غادي ندهن هنايا بسم الله. انا كيعجبني نخدم بيدي. ندهنو هنايا هكذا بالزبده. غادي ناخذ ورقه نحطها بحال هكذا هنايا باش ندهنها بالزبده بحال هكا. نقلبها عاوتاني ندهنها من الجهه الاخرى. غير الورقه تدهن مزيان بحال اللي كنقول لكم ديما. الوجهه الحرشه هي اللي كتكون عندنا من الداخل. وغادي نحلها هنايا. هانتوما غادي ناخذ هنا ورقه واحده اخرى. هانتوما بحال هكذا. ناخذ ورقه عاوتاني. نشوفها بحال هكذا. انا كندهنها في مره. اهم حاجه ان الورقه كتدهن مزيان. كل ما كانت الورقه مدهونه مزيان كل ما كتجينا مقرمله، كتجينا غزاله، كتجي مقرمشه، ما كتجيش رطبه. بحال اللي سبق لي ودرت معكم دائما كندير انا غير نص ديال الشعريه وكندير الحوت، يعني حتى دابا نفس الطريقه. بسم الله. الشعريه خصها ضروري تكون بارده مزيان. غادي ندير هذا الحوت. هنايا عندي فرماج الحمر اللي حكيتو. فرماج الحمر انا كندير ديال التاج، هو اللي كيجي زوين، هو اللي كيعطي المذاق زوين. غادي ندير هنايا واحد شويه. غادي ندير الشعريه داكشي اللي بقى لي حتى هي غادي نسرحها هنايا. هانتوما بحال هكذا. غادي نزيد دابا الطبقه اللي بقات لي من الفوق ديال الحوت. هانتوما بحال هكذا. غادي نزيد هذا الكلامار حتى هو. دابا غادي نزيد لها الفرماج من الفوق. هانتوما على هذا الشكل هذا. دابا غادي نبداو نجمعوا فيها. الورقه راني سبق لي ودهنتها. غادي نبدا نجمع من اخر وحده حطيتها هذه. بسم الله. هانتوما بحال هكذا. هي راها مدهونه بالزبده. هانتوما بحال هكذا. نجبدوا الورقه. هاد الجناب هادو اللي انا عندي هنايا هادو غادي نقطعهم باش ما تجينيش هنايا الورقه غليظه. هانتوما بحال هكذا. حيت عندي هاد الورقه هادي غادي نديرها من هنا هكذا. عاوتاني غادي نقطع هاد الطرف هذا اللي عندي هنايا. انا ما بغيتوش يجيني في البسطيله من هنايا زايد. غادي نجمع عاوتاني هاد الطرف بحال هكذا. هاني كنجمع.
واحد الورقه د البسطيله اللي غادي ندهنها مزيان من الجهات بجوج عاوتاني. هانتوما بحال هكذا. هاد الورقه هذه اللي درت من الفوق غادي نجمع بها البسطيله ديالي. هانتوما دائما كنهزو البسطيله وكندخلو الطرف وكنبركو. بحال هكذا انا جمعتها. هانتوما شفتوها كيفاش تجمعات. شتو الطريقه ديال الجمع ديالها ساهله بزاف. انا دابا غادي ناخذ واحد الورقه بحال هكذا غادي ندهنها حتى هي على جوج جهات. انا غادي ناخذ واحد القطيب بحال هكذا غادي نثقبها به هنا غير واحد 4 ديال التقيبات ولا 5. غادي ندهن عاوتاني بالزبده وغادي ناخذ هاد الورقات هادو اللي غادي نزوق بهم. هادي راني سبق لي ودهنتها بالزبده. غادي ناخذها بحال هكذا غادي نقسمها هنايا على جوج حيت الورقه كبيره. هنا خديت صفر البيض اللي درت له غير واحد شويه التحميره عفوا. غادي ندهن به هنايا مزيان هاد البسطيله. غادي ناخذ هاد المصاصات هاد الورقه اللي قسمتها هنايا على جوج غندير لها بحال هكا. غادي نقطع لها هاد الفوقاني ديالها على هاد الشكل هذا. غادي نحلها هنايا واحد شويه وغادي نجي لهنايا نجي بحال هكذا وغادي نطويها. كندير صفر البيض ضروري باش كتلصق ليا باش ما كتعذبنيش في الجميع. هانتوما بحال هكذا. غادي ناخذ عاوتاني طرف واحد اخر غادي نصاوبو حتى هو حتى نكملها كامله بالشكل هذا. هانتوما كطويوها غير بشويه كتعطيوها هذا الشكل هذا. ولكن كيف قلت لكم ضروري ديروا البيض من التحت بحال كتلصق باش ملي كطيب ما كتقلع لكمش هاد الورقه هذه اللي من هنايا من الفوق ما كتقلاش ما كتزوش ما كتعذبكمش فاش كتجيو تزولوها يعني كتبقى هكذا لاصقه. ندير شويه ديال البيض من هنايا من التحت من الجناب باش نلصقها به. هانتوما يعني شفتوا الطريقه ديالها ساهله بزاف. هانتوما بحال هكذا. بالنسبه لهاد الخويه اللي كتبقى لي في الوسط غادي ناخذ واحد شويه ديال الورقه غادي نقطعهم بحال هكذا. وناخذ شي طبسيل وغادي نقطعها فيه. غادي ندهنوهم حتى هما هكذا شويه بالزبده باش حتى هما كيجيو مقرمشين من الفوق كيجيو مكرملين. هانتوما بحال هكذا. انا غادي نبرك عليها غير بحال هكذا باش نقادها. انا ساليت البسطيله ديالي هانتوما كتشوفوا كتجيني على هذا الشكل هذا. انا غادي نخليها واحد شويه تقبض فيها الزبده يعني بحال اللي ترتاح لي البسطيله واحد شويه. غادي نخلي الفران يسخن مزيان. غادي ندخلها للفران الطيب. هانتوما كتشوفوا كيفاش كتجي. غادي ندخلها للفران الطيب ونعاود نتلاقى معكم باش تشوفوا الشكل النهائي. الشكل النهائي ديال البسطيله ديالي. انا هادي عندي كوموند وبغيت نشاركها معكم. كتجي غزاله شي حاجه ديال تحميره الوجه بحال اللي شفتوا معايا. الطريقه سهله بزاف وبسيطه. انا خليت لكم كاع التفاصيل في الفيديو. كنتمنى تعجبكم وتبارطاجيو الفيديو ديالي مع الاصدقاء والعائله. ما تنساونيش من لي لايك ومن التعليق ديالكم. كنشكركم بزاف على المتابعه والى اللقاء الى فيديو واحد اخر ان شاء الله وشي جديده.